الأبواب تغلق، يرجى الابتعاد. المسافرون المسيطرون اجتماعية دورات الصعود إلى الطائرة قبل تسويق رفيقة بمغادرة الرحلة. يرجى الرجوع إلى شاشة معلومات الطيران الأخيرة من كونكورس. شكرا. Please hold on. The train is ready to depart to D gates. Passengers are reminded that boarding gate information will be posted 90 minutes prior to flight departure. Please confirm the flight information screens in the concourse. Thank you. تمسك جيدا. Please hold on. القطار يقترب من المحطة. تمسك جيدا. Approaching station. Please hold on. بوابات المغادرة دي. يرجى الانتباه أثناء مغادرتكم القطار والتأكد من أخذ كافة المتعلقات الخاصة بكم.
Stano City. Advertised.